هذيك ال balayage اللي درت، كنت خديت plan، درت esquisse، من بعد خديت les axes، واحد l'axe خديتو هنا بحال هكا، واحد l'axe خديتو بحال هكا، واحد l'axe خديتو بحال هكا. l'axe خديتو بحال هكا. من بعد خديت واحد spline، هادي spline la courbe، وخديت من ال départ بحال هكا، وخديت من les points بحال هكا، وخديت بحال هكا. OK، donc باش هادي تولي بالخضر خاصك ضروري دير les cotations، les cotations تكون كل point خاصها تكون عندها العبار ديالها. Cotation بقات هي هاد ال point الاخرى. بحال هكا خاصها تولي بالخضر. une fois تولي بالخضر تدير sortir l'atelier، ومن بعد تاخد un plan وتدير normal une courbe، ومن بعد تتكليكي على ال point هنايا، من بعد تاخد هاد l'esquisse، هاد ال plan هنا تدير centrer، هنا تجي ترسم اي حاجه، ترسم مثلا حسب اللوكه اللي كانت عندي. انا خديت rectangle centré بحال هكا، ومن بعد خديت واحد الدائره، من بعد خديت la gomme وغنسيبريمي هادشي اللي زايد. D'accord، من بعد هنا غندير sortir l'atelier وناخد هاد ال commande ديال nervure، هاد ال commande هذا هنايا ال profil هو l'esquisse 2 et ال courbe guidée هو هذا. بحال هكا ça marche. دابا هنا مثلا الا جيتي بغيتي انك تموديفي مثلا l'esquisse، غتدخل la courbe principale، غندخل l'esquisse وجاي تقاد ليا. الحصة مسجله لا؟ مسجله، تندير واحد مسجله، تندير révision. شي وحدين سولوني جاتهم صعيبة وقلت لهم انا غادي ندير لكم واحد révision، عاد تدخل في هذيك الثانية. بغيت نبدل ثاني في l'esquisse، هنا ندخل هنا وندخل نبدل مثلا سواء نكبر سواء نصغر كذا، هادي بحال هكا، فهمتي شنو الشكل اللي غنلقاه بحال هكا انت. OK، كيف ندير sortir l'atelier غيتبدل الموديل. استاذ بغيت نسولك واحد السؤال عاوتاني. Oui, c'est bon, ça marche بحال هكا. Donc غندخلو نديرو plan، غنبداو التمرين ان شاء الله ديال اللي فيه révolution par design. غناخدو un plan، غناخدو esquisse، عندنا جوج ديال الدوائر هنايا، دائرة وحدة، الدائرة فيها وحدة فيها ال rayon 70 وحدة فيها ال rayon 50. Donc ال rayon 50، ال rayon 50، وحدة فيها ال rayon 70. هنا تناخدو واحد الخط بحال هكا، تناخدو واحد الخط بحال هكا، ناخدو واحد cotation ما بين هذا وهذا. هنا كاين 70 في العلو ديالها، بانت لكم 70 70. دابا باش هادو دابا ماشي بالخضر، لانه خصني نقول ليه هاد الخط contrôle مع هذا par rapport هذا، وندخل هنايا وندير symétrie بحال هكا. ندير symétrie، بعدا ندير la gomme. ونحيدو هادو. Donc الناس اللي في ال groupe وما صايبوش ال dessin ديال السيمانة اللي ديال الحصة اللي فات، حاولوا télécharger la séance ويصايبوها. Donc révolution تاع le V، هاي خرجت، هاي خرجت، شتي كي جات. دابا هنا غن décaler ال plan، غنشد ال plan décaler. دابا المسافة اللي عندي تما عندي 234، غندير décaler 234، 234 على جوج. شتي كتبتها، ها فين خرجت. لا ما كاينش. اش درت؟ OK غناخد شنو درت؟ يعني شديت plan، شديت plan هذا اللي décaler تو غندير ليه esquisse، clique عليه ندير esquisse وندير centrer. هنا غناخدو واحد الدائرة اللي ال rayon ديالها غيكون، ال rayon ديالها شحال يكون فيها عمر؟ شحال ال rayon ديالها تكون؟ ال diamètre ولا ال rayon؟ بلاش ما نتبعش معاك، بلاش غندخل. عرفتك ما تبعش معايا سير. OK هذا غندير هنايا، ندير sortie l'atelier، غندير l'extrusion. 30 استاذ، 30. لا لا ماشي 30، لا ماشي 30 اصاحبي، الدخلانيه 30 نتقبوا بها. هذا نديرو ال diamètre ديال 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 40، درت ال diamètre 40، ديال 40، ديال 40، ال rayon 20، ال rayon ديال 20. نقول لي jusqu'à la surface وندير OK، ça marche. من بعد هنا مازال OK. من بعد هنا غناخذ هذا ال plan هذا ونقول له غن décaler، غن décaler واحد la distance. شحال ن décaler عمر؟ وعمر شحال ن décaler؟ غن décaler ال plan نجيبو هنا 48، 48، 48. صافي. دير الصداع، دير الصداع وعمر. ودير الصداع شوية، دير الصداع. ترى شحال حيت ديك مابقاش خدمت بها دابا شي سيمانه من ذاك المرة. كنت مسافر ولا جيت اليوم. اش مدينة انت فين كاين؟ جديدة، جديدة. كي دايرة جديدة؟ واش بلاصة في جديدة؟ سيدي موسى. لا لا لا، حدا الحبس. الله سبيطار. حدا الحمراء ياك، حدا الحمراء. الحمراء القديمة دابا داروا فيها سبيطار. داروا فيها سبيطار. الحمراء تمانية راه كان سوق تما زوين تمانية الحمراء. كان واعر. وكان سبيطار تمانية، كاين سبيطار تما زوين. راه باقي. Donc هنا جي ال diamètre، diamètre، diamètre 50، يعني غندير rayon 25. تقرا في la fac ولا تقرا في l'ISTA؟ لا قرات في l'ISTA، شديت ديبلوم ديال construction métallique. في هذيك ديال l'ISTA اللي في المسيرة ياك؟ هاي حدايا المسيرة. كنقبلوني فيها شحال هادي انا في ديك اللعيبة ديال في 2003 ولا شنو. تقري فيها؟ لا كنت دفعت ليها على حساب ال automatisme ولا شي حاجة بحال هكا، وعيطوا لي حتى شهر 11 لقاوني تقبلت في كازا، جاو معطلين. OK دير l'extrusion، دير l'extrusion وثاني inverser la direction، نقول لي jusqu'à la surface. ودابا شنو تدير دابا انت؟ السفر دابا كنت خدام، خرجت من الخدمة وليت غنسافر، غنسافر دابا. اش دير؟ تدير agence de voyage ولا شنو؟ الراسي لا مش l'agence لا والو، الراسي فين ما كاين راسي سير تمشي، ما فتيش. بحال الرحاله، بحال الرحاله ياك. بحال الرحاله، بحال عز عليا الدوران وبجرواقس. ولا جيتي قنيطره دوز عندنا. لا ضروري غنجي قنيطره، ولا باغي نجي قنيطره باغي نجي ال centre ديالك. لا باش تاخذ l'attestation فهمتيني؟ صافي. ولا كنتي ما خدام ما والو نقدر نشوف لك شي خدمة. ال moral ديال الخدمة ما عنديش دابا. ايوا صافي ماشي مشكل. diamètre 30 ها هي ديروا لها 15. OK. انت اللي جيتي جديدة مرحبا بك السي. الله يحفظك، الله يحفظك اودي. راه اي واحد جا جديده، مرحبا بك. راه تنجي تمانيا سميتو، تنجي تما هذاك الموسم ديال مولاي عبد الله. اه، مولاي عبد الله. مولاي عبد الله امغار. مرحبا بك السي. حيت كان غنيين ندير هذه طف بحال هكا. جديده، الله يعمرها دار، جديده، موجود الخير موجود. كي من بعد غندير la répétition. غندير هنايا push contrôle، تسمى الاخوان، ندير push، ندير push، غندير contrôle P push و l'extrusion هذه بحال هكا، وغندير la répétition. On clique على couronne entière، وندير هنا 4، وغادي نكليك على élément de référence et je clique على هاد اللعيبه، نكليك على ال surface فوقاني، ال surface فوقاني. ما عرفت الدراري واش يتبعوا هاد الفيديوهات يفهموا ولا لا. ها قول قول. انا تنفهم السي، كنشرح، كنمشي نشوف واش هي راه نطبق. بيا واحد الدراري تمانية داخلين جداد، ما عرفتهم واش يفهموا لي هادشي ولا لا، فهمتي؟ خصهم ما يكونوا ما يفهموش. واحد البنت اللي دخلت المرة الاخرى شتا كاع ما عاود رجعات هذيك، قال ما فهمتش واقع. ازول. غندير répé liste composants appliquer contient éléments. غندير بوحده بوحده، شد هادي وندير la répétition. ما تصايبش ليا هادي. OK، ندير هنايا، ندير هنا 4 élément de référence، نكليك على هادي. OK، voilà. من بعد غنجي لهادي، هاد l'extrusion، انايا j'ai sélectionné هادي، ندير هنايا élément، نكليك هنا élément couronne entière 4، élément de référence هي هادي. et voilà، هي هادي كنت نقلب عليها. علاش عندك ال push؟ ال push هي الاخر هادي ريبيتات هي بوحدها. et voilà، هي خدمت. يعني خاصني ندير كل élément بوحديتو، فهمتي؟ دابا هنا خاصني ناخذ un plan، plan esquisse، ونجي نحيد ال matériau، نحيد هاد باش يبان لينا باش يبان لي هذاك الداخل ديالها. دابا الداخل ديالها هو هذا تقريبا، هو هذا. باش غندير انا غنجي ندير واحد الدائره، عفوا، هنا ال rayon ديالها 50 تجي exacte، هي اللي غنقطع بها، تسمى ال gorge. ال gorge دابا هاد ال élément، ها انت كيفاش رسمتها، شتيها بحال هكا. خصني نرسم واحد ال contour لداخل باش نفيني به، باش نقطع به. هاد الدائرة درت فيها ال rayon ديالها 50. من بعد غندخل ندير sortir atelier، وغنديرو هاد ال commande هذا gorge، وغنكليكي على هاد l'axe هذا. شي حاجة كاينة هنايا ماشي هي هاديك. إذن هذا مفتوح ياك، هذا مفتوح، هذا خصني ندير outil analyse esquisse ouvert. هي عنده الصح. شي الا كان ouvert ما يعطينيش هاد ال point، هادي ما شاداش. هاد ال point contrôle، خص ال contrôle مع هاد ال point هنا، غادي هنا coïncidence. شو لاحظتو دابا كيفاش؟ ها انت دابا واخا نخرجو شوية هنا معليش، فهمتي؟ انتوا غير فيني ليا هاد البلاصة هي كلها، يحيد ليا، يقطع، يعني هي واحد révolution avec enlèvement matière، تسمى gorge. ونكليكي على l'axe، ها هو قطع. شفتوا؟ بانت لكم؟ ها كيفاش داير. قرا شرحتها مزيان لا؟ هاي بحال هكا. هذه هي la pièce اللي انايا حاولت انه نشرحها لكم. من بعد هنا الا درنا لها بالنسبة les plans باش تكاشي، ما cliquer بحال هكا، bouton droit cacher، cliquer bouton droit cacher بحال هكا تيحيد. Donc غنديرو démarrer conception drafting. خصني modifier، نقول ليه portrait، OK. Voilà، غنديرو édition fond de calque، insertion dessin cadre et cartouche، appliquer، créer. غنديرو édition calque de vue، بعد غندير insertion، cliquer هنايا parts، clique على vue de face، bouton droite propriétés، l'échelle 1 sur 3. بغيت تخرج les vues ديالها، دير vue projetée. هادي بغيتي دير ليها la coupe ديالها، تدير la coupe la moitié ديالها. OK بحال هكا، هاهي la pièce. من بعد الا بغيتي دير 3D ديالها، تتكليكي هنا، تمشي لنا ال fenêtre parts، تكليكي على ال pièce، bouton droite propriétés، 1 sur 4 مثلا. Et centrer. Par la suite cliquer على هذا مع هذا، يعني باش نكوطيه. Cotation تخرج بحال هكا. ما بغيت تكوطي مثلا هنايا، تقدر تكوطي مثلا le rayon diamètre 100، هنا ال rayon 50، et voilà. من بعد دير fichier enregistrer sous. نشوف هنايا ال type ديال l'enregistrement، مثلا PDF et enregistrer. مثلا هذا اونجستريتو هنا في ال bureau. Donc ملي مشيت للبيرو نلقى الموديل ها هو، تخرج لنا la pièce ديالنا هي هادي. صافي. غنجي نصايب هذيك البياسه، démarrer conception par design. تهلا فيكم، انا كاينش مشكل. غنجي غنصايب بحال مثلا هادي غنصايب انا ب révolution، فهمتي؟ غنتعامل مع révolution. كندير لها غنجي غناخد النص التحتاني ها هو بحال هكا، واحد شوية طالع واحد شوية، ندير بحال هكا وخارجه واحد شوية طالع واحد شوية هنايا. OK. من بعد غادي ناخد واحد l'axe واحد اخر هنا، غنجي ندير واحد الدائرة، دائرة ولا arc ماشي مشكل، نقدر ناخد arc، النقطة الاولى النقطة الثانية، وندير بحال هكا مثلا حتى هي correcte. هنا في الدائرة toujours هذا تيكون tangente، ديما الدائرة مع خط tangente دائما بحال هكا ديما، فهمتي؟ تكون tangente. ها كيفاش دايرة تقريبا بحال هكا، وهاد ال centre ديالها راه coïncide مع l'axe. ها كيفاش داير بحال هكا هاد ال pièce هادي. من بعد غندير بلي غندير نعطيها les cotations ديالها. كاين هاد ال cotation مشيت عشان les cotations، اجي نعطيها les cotations. لا نديرها بلا عبارة، يا خصها تولي بالخضر. لا ما محتاجش هاد العبار، يعطيك بال rose راه ما محتاجش العبار بحال هكا. بعد غندير sortie l'atelier وغندير هاد ال commande révolution على حساب هاد الخط هذا، تجي دايرة. من بعد ناخدو un plan هنايا، نديرو esquisse، غندير هنايا centrer بحال هكا، وناخدو واحد rectangle. OK، هاد rectangle هذا هو normalement نعطيه واحد عبار، نقول له ما بين هاد الخط هذا contrôle مع هذا par rapport هذا، نقول له symétrie. دابا هنا تيولي هذا بحال قلتي هذا الوسط par rapport هاد l'axe. ومن ندير sortie l'atelier وندير له هنايا poche وندير له extension symétrique ونزيد في les distances بحال هكا. هاد ال pièce الاخرى لكم هي هادي واضحة، واخا درت انا بلا عبار، فهمتي؟ واخا درت انا بلا عبار واضحة مزيان. révolution هنا جيتي بغيتي دير لها واحد ال raccord، مثلا واحد ال raccord ندير مثلا واحد و cliquer هنا في هاد البلاصة هادي، هاك تيعطيني واحد raccord. بالنسبة لل matériau غنطبق عليها ال matériau هادي، ن cliquer هنا نقول مثلا métaux acier corps principal appliquer OK. ما تيبانش علاش؟ لانه خاصني ندخل هنايا، ندخل هاد البلاصة cliquer على هاد personnalisation de mode de vue، نقول هنا texture، هاي عندك texture OK. OK ça marche بحال هكا. pièce هي هادي donc centrer. دابا هادي غنصايب. دابا نتوما عندكم دابا ال pièce الاولى وال pièce الثانية، هادو خصكم تصايبوهم الليلة قبل 12 الليل. عرفتي شنو هي الليلة؟ والليلة خصكم تصايبوا هادشي هذا قبل 12 الليل، sauf الا كان شي واحد خدام وما عندوش الوقت ولا شي حاجة، غدا قبل 12 الليل. Mes amis, mes frères, les deux pièces aujourd'hui avant minuit, avant de dormir, préparez et réalisez les exercices. D'accord؟ ها هي مزيان. وال pièce اللي صيفط لكم في ال groupe، deuxième troisième pièce صيفطتها لكم، هذيك غنبداو بها المرة الجاية. هذيك اللي يعرف ليها يصيبها، واللي ما عرفش ليها حنا غنبداو نديروها الحصة الجاية ان شاء الله. متفقين؟ انا غنصيفط لكم دابا enregistrer لكم هادشي هذا ونصيفط لكم.